فشل صفقة تيدي اوكو الجناح الفرنسي اللي كان جاي نادي الزمالك، والزملكاويه كانوا فرحانين، وانا من وجهة نظري يعني قلت ايه، الواد ده شكله جامد شكله جامد، ولكن لازم يحصل بلبلة في الموضوع. الزمالك اعلن او اعلن ان الصفقة لم تتم لان اللاعب لم يجتاز الكشف الطبي، وفي ناس بتقول ان اللاعب ما عندوش اصابات ولا عنده اصابات مزمنة ولا اي حاجة، وفي ناس بتقول ان الامور المادية حصل مشكلة فيها، وفي ناس بتقول ان محامي اللاعب او وكيله طلب طلبات مادية الزمالك ما وافقش عليها. المهم في الموضوع لو الزمالك ما خدوش عشان الاصابة فدي حاجة مميزة جدا، لان الزمالك ياما جاب لعيبة عندها اصابات مزمنة واخرهم الجفالي اللي مش عارفين موقفه ايه. ولو عشان الطلبات المادية ففي سمسرة، فجون ادوارد او الادارة او حس ان الموضوع فيه استغلال مادي فالزمالك ما وافقش. فمن وجهة نظري النقطتين ايجابيتين، ولكن هنشوف ايه اللي هيحصل، والزمالك هيعرف يعوضه بلاعب افضل منه ولا لا. ده مهم. لايك وفولو وجهة نظركم في الكومنتات، والشير مهم الفيديو. سلام.